يقدم لكم هذا البرنامج برعاية إكسترا بن حمادي. السلام عليكم اعزائي المشاهدين، مرحبا بكم على قناة سميرة في حصة زيتنا في دقيقنا. اليوم راهي معايا السيدة سحاب فايزه، مرحبا بك. الله يسلمك. واش راكي؟ لاباس؟ ولا غير؟ الحمد لله. واش راح تقدمي لنا اليوم؟ شوفي، اليوم ندير يعني طبق عاصمي كما يعني معوده السادة المشاهدين، ندير اللحم الحلو في ال four، حنا نعيطوا له طاجين الشهده. يعني نديروا اللحم الحلو بصح نعاودو نردوه في ال four. علاه نقولوا له طاجين الشهده؟ يجي فيه تقابي كي les alvéoles في الشهده، على بها يقولوا له طاجين شهده. نعطي يعني المكونات. عندي طريفات تاع اللحم، ما تقيدوش تشرو بزاف اللحم، حنا نعطو غير البنه يعني مع الطاجين. Voilà، même اللحم الحلو شتي ما نديرولوش. ما نديرولوش بزاف. عندي حبيبات ولاد الدجاج هنا، ça dépend ال plateau ديالكم. انا درت هنا 8، دوك نفهمكم كيفاش نخدمهم، واللي عنده بلاطو كبير يعني يحب يزكي يدير 10 12. عندي زبيب حوالي واحد 200 غرام، عندي حجيرات تاع السكر، يعني انا ندير نصف الكمية اللي موالفه نديرها، انا ندير واحد 6 حبات سكر. عندي مزهر، نص عود قرفه، عندي نجمه الارض اللي نقولوا لها la badiane، والخميره الكيميائيه، السكر يعني normal، سكر عادي، سكر cristallisé، وعندي سمن. هنا نبدا على بركة الله. انا نجيب طنجرتي. يعطيك السمن. اعطيني قبل الماء. الماء direct. هنا واش ندير؟ شوفوني مليح، هنا ندير اللحم الحلو كيما نقولوا la sauce de base. De base. ديالها. هنا انا ندير نصف الكمية اللي موالفه نخدم بها parce que ما نسحقش بزاف المرقه. ندير نص لتر ماء. Voilà، عطيني مغرفه شكسونه، ندير لها تعيشي مغرفه ماكله سمن. ندير 6 حجرات سكر، يعني اني نقول ندير نص الكمية اللي موالفه نديرها، واحده، زوج، ثلاثه. يعني تقولي لهم في نص لتر يجوا 6 حجرات سكر. Voilà، صح. 6 حجرات سكر. نحط طريفاتي تاع اللحم، حلم غنمي، c'est normal. ندير نص عود قرفه نشللها، ندير وحده نجمه الارض، une badiane. Voilà، نشعل النار ديالي. هنا واش ندير؟ نعاود لكم قبل les ingrédients. درت نص لتر ماء، درت 6 حجرات سكر، طريفات تاع اللحم غلمي، نص عود قرفه، مغرفه ماكله سمن ماشي معمره بزاف، ندير وحده badiane يعني نجمه الارض. هنا ندير طنجرتي تغلي، يعني مع الاول sur feu vif، voilà نقولوا نار قويه، ومن بعد غير نشوفوها بدات تغلي نقص للنار ونحسب لطنجرتي 30 دقيقة باش يطيب اللحم و en même temps ما يبش. عليه ندير سكر حجره باش نعرفوا سكر حجره ما فيهش الماء كيما السكر cristallisé، ما يبسلناش اللحم تاع اللحم الحلو. من بعد 30 دقيقه، يعني اني نهدر نقول 30 دقيقة على نار قليله باش ما تشربناش بزاف الماء، باش après 30 minutes تولي كيل واحد، يعني تولي نصف الكمية تاع الماء والسكر. هنا ندير نص لتر ماء، ندير 250 غرام سكر، خاطش après 30 minutes ينقص. ينقص. Voilà، من بعد واش ندير؟ ندير الزبيب. هنا راني نقعته في الماء دافي ساهل، نخليه يغلي واحد 5 10 minutes بعد ما ندير السكر، يعني ندير سكر cristallisé، نخليه يغلي، ندير هذيك الرغوه، نرمي الزبيب ديالي، نخليه واحد 5 minutes ولا يكون déjà ما منفخ، نعرفوا الزبيب ما يعني ما يطولش. نطفي للنار وندير 2 مغارف ما زهر. من بعد تيك باش نوجدوا هذيك يعني ولاد الدجاج اللي نديروه حنا، اني نزيد النار. Voilà، نخليه دوك يعني يغلي. 30 minutes. 30 minutes. دوك نوجد هذيك الاولانيه، يعني ها هي هنا قلنا. تاع المزهر. المزهر. مع la fin. تاع مع la fin، وهذه. تسحقي la levure. نسحقوا la levure. والبيض. Voilà، هادو c'est bon. خلاص نحيهم جيبي. تعيشي صحيتي صح. Bon شوفوني مليح واش راح ندير. صولا الله يسجيك. واش حبيتي؟ جيبي لي هذاك le petit plateau ovale دهنيهولي بشوية زويته. هنا واش ندير؟ ندير 4 حبات ولاد الدجاج. هنا ندهنهولك بشوية زيت. شوية زيت. Voilà هنا عندي 4 حبات ولاد الدجاج ندربهم. هاد البلاطو ديري 4. ندير 4. ندير 4 من التحت و4 من الفوق parce que باش يجيني عالي. OK ندير 4 واللي عنده كبير يدير 5 6 يعني على حساب البلاطو، يعني 6 من التحت و6 من الفوق. Voilà يعني la quantité تقسميها على زوج، نص من التحت باش نفهموا الناس. Bien sûr. Voilà هنا عندي paquet la levure chimique، ندير نص paquet مع الاول. Voilà شغل راني ندير اومليت. Voilà ها هي. راكو تشوفوا هنا، تشوفوها ماشي بزاف بصح دوك تتنفخ في ال four. نخلي هادي نخليها باش تعاودي تزيدي ديري فيها ونديرها في ال four يعني حتى ينشف ولاد الدجاج. دوك نقول لكم على هاني حندير يعني هاد العملية. هنا كي نديرو في ال four كي تنشف، يعني كي ينشف روحي حاشاك كي ينشف يعني هذا ولاد الدجاج ويطلع شوية فيه la levure، نحيه من ال four نتقبو juste هكا غير تقيبات صغيورين، ندير له شوية مريقه اللي طابت تاع اللحم الحلو، ونصفي الزبيب واللحم ونحطوه فوق ولاد الدجاج. علاه نديروه في ال four؟ باش ينشف، باش هذاك الزبيب واللحم ما يحبطش، يعني يقعد ما بين وبين. نحط الزبيب ديالي واللحم، من بعد نزيد ندير la deuxième couche تاع ولاد الدجاج كيف كيف، 4 ولاد الدجاج مع نص تاع ال paquet تاع la levure، ونديرو يعني نفرغو من الفوق ونديرو في ال four. هنا كي يخرج نعاود نتقبو à peine ونزيد نسقي بغريرف تاع المريقه. كي نقطعو زولا، كي نقطعو يخرج كما نقولوا حنايا تقابي des alvéoles متقوب. علاه يعيطوا له طاجين الشهده، وكي تاكليه يخرج شغل معسل. كي تعبزيه علاه كي نديروا له المرقه تشربها. يعطيك الصحة. وهذه هي يعني ساهل وما يعني ما يكلفش يعني بزاف، ساهل. يعطيك الصحة يسلمك تعيشي. والناس يعني ما تقيدوش بزاف باللحم، ديروا طريفات واش عندكم في الدار، يعني الا ما عندكمش ما ديروش، ديروا غير الزبيب. انا يما يعني ربي ان شاء الله يشافيها، c'est ce qu'elle faisait دير من زمان كي يكون اللحم وتكون الله يبارك هاي دارت، الا ما كاش تمشي كما قال لك بالمقدور تاع الدار. ت remplacer اللحم تزيد يعني au lieu 200 غرام ولا دير واحد 300 غرام تاع الزبيب، يجي une bonne couche وناكلوا الله يبارك وتوكل يعني العيال. ونعرفوا بلي اللحم الحلو تبناج يعني ماشي يعني c'est un dessert. ويعطيك الصحة ماشي شبعه، c'est un dessert. Voilà. يعني في الحصص الماجي ان شاء الله كي نزيدو نديرو نفهموكم كيفاش يخرج اللحم الحلو بيض تاع العراس. Voilà كيفاش باش نخرجوه بيض، يعني خلونا يعني ان شاء الله المرة الجاية ان شاء الله. دوك انا هذا نديرو في ال four ينشف باش le temps اللحم ديالي يطيب. OK. يعني تخليه حتى ينشف complètement، حتى ينشف complètement باش نقدروا نديروا. Voilà هاو بدا يغلي بعد 30 دقيقة، يعني طاب لي اللحم هنايا ونقصت لي المرقه. دوك يعني انا درت نص لتر ماء، ندير 250 غرام سكر. نوزن لك ماذا بك زولا تعيشي. ندير 250 غرام سكر، يبدا يغلي هنايا. كي اسمعوني مليح، طيبتو 30 minutes على نار قليله. دوك واش ندير له؟ نزيد له النار باش نزيد السكر، باش يدير لي هذيك الرغوه، يعني اللي نحبها انايا. غير يبدا يغلي ويدير رغوه نرمي هذاك الزبيب ديالي، هذه هي، ونخليه واحد 5 minutes، نطفي له وندير له المزهر. On a 250. 250، يعني la moitié تاع الماء. وحنا عندنا بزاف اللحم الحلو، يعني عندنا اطباق واطباق والوان والوان. يعني كل ولاية عندها طبق الحلو تاعها. وعندنا كل la saison، يعني كل فصل نديرو بالفاكهه ديالو. voilà، دوك يغلي. انا le temps نوجد، عاود نغلق طنجرتي تغلي لي تمتم، ونوجد ربعه le temps هذاك يوجد، يعني باش نسهلوا علينا الخدمه. voilà، هنا كيف كيف ندير نفس الطريقه، 4 حبات بيض مع نص paquet تاع la levure. نص paquet تاع la levure اللي قعد. صح، voilà، نضربوهم في زوج. لازم نضربوهم مليح باش la levure يعني تذوب في داك ولا الدجاج. Voilà، ها très bien. Voilà، هنا دوك نزيد الزبيب ديالي، قلنا لي كنت شمختو في شوية ما دافي، ولا تحبوا ديروا له المزهر كيف كيف. Voilà، زيدي لي شوية سكر باش نعقدو تمتم. Bien sûr. شحال à peu près ندير directement؟ ديري لي عيني ميزاني انا، غير باش يعني باش نطلع له الرغوه باش يعقد لي مليح. C'est bon. C'est bon. شوفوا يعني اللحم الحلو ديالنا كيفاش راهو دار الرغوه، يعني والمريقه ديالو شوفوا كيفاش راهي بيطه. نطفي له. نزيدوا المزهر. نزيدوا له 2 مغارف ماكله مزهر. Jamais ديروا المزهر من الاول، يتيفابورا ماشي كيما الخل. زولا جيبي لي سجيك l'écumoire. نجيبو هذاك الطاجين اللي هو في ال four، نجيبه لك. Voilà، جيبيه. هنا نصفي اللحم والزبيب ديالي. والزبيب شرو يعني هو يعني الشباب يجي هذاك الكبير، mais لا ما عندكمش شرو الصغير، ما عندكم حاجه. هاد العود تاع القرفه نحيه، sans oublier la badiane، parce que على هذا راهي رايح لل four، alors ناكلوه شغل genre de gratin. يتقطع بعد هكذا طريفات. طريفات، تحبوا des losanges ولا كل واحد واش يحب. كاين يديروا ب l'emporte-pièce، كاين اللي يديروها individuel. ايه، كان يجي شباب. يجي شباب، ايه. C'est présentable. Voilà، surtout كي يكونوا ضياف. هكذا موس باش ندير لك تقيبات. كتخويه. C'est bon، عطيني غير فايسجيك ولا غريرف ولا عطيني غراف louche. نعطيك هديه مليحة هذه. اه مليحه. هنا شوفوني مليح، شوفوا المرقه ديالنا، يعني باش نوري لكم. انا هنا ندير واحد الغريرف. باك شغل تشربيه. يعطيك الصحه. Voilà، يشرب. كي سخون برك. اه سخون. Voilà، زيد شويه. ونفرغ هذاك اللحم والزبيب. علاه قلت لكم ديروه في ال four. Voilà، ونزيد هذيك. 4 حبات ولا دجاج اللي دربتهم. Voilà ها هم، وندخلهم في ال four حتى يعاود ينشف هذاك ولاد الدجاج ويعاود يخمر شوية، يطلع شوية parce que فيه la levure chimique. كي يطيب نعاود ندير له كيما دارت دوك الزولا، ندير له يعني تقيبات صغيورين ونسقيه بواحد une louche ولا deux louches تاع المريقه، وهذه هي. بسم الله. صحيتي زولا، faire attention تعيش. هذا هو يعني الطبق ديالنا الاول اللي هو اللحم الحلو في ال four اللي نقولوا له طاجين الشهده. هو راهو يطيب. فاصل ونعود. مرحبا بكم مرة ثانية، رانا ولينا لكم بعد الفاصل. كما درنا مقبلات، يعني الطاجين ديالنا راهو في ال four، وزولا راح ديرنا باينة يعني من les ingrédients تاعك حديري حلوة. Oui، اليوم راح ان شاء الله نقدم لهم des barquettes au chocolat، يعني طريقه سهلة برك. تشوفوا les ingrédients بزاف، بصح طريقه سهلة بزاف. نعطي لهم المقادير. عندنا pour la pâte نبداو نديرو 125 غرام مارغرين، هنا 125 غرام مارغرين، ونديرو 100 غرام سكر glace، عندنا مغرفه تاع كاكاو، une pincée de levure، ونطموها زوج صفار بيض، ونطموها بالفارينه. يعني حاجة سهلة. يعني الفرينة ما نتقيدوش ب les mesures. ما نحبش نتقيد ب les mesures، نشوفوا la consistance de la pâte يعني. عطيني نحطها هنا باش نوزنو. بسم الله. Voilà très bien. معليش هاتي نوزن لك وانت حطي les autres. Bien sûr. درتيها zéro. تكون bien sûr la margarine خرجتوها من قبل، تكون la température ambiante، يعني درجه حرارة الغرفه، باش تخلط لنا مليح le crémage تاعنا يجينا مليح. 125. 125. C'est bon. C'est bon. يعطيك الصحة. الله يسلمك. هنا 125. Très bien، صافي نحي لك خلاص. خلاص هادو موزونين. وعندنا 100 غرام تاع السكر، 100 غرام de sucre glace. نحي لي، فصلي لي برك البياض عن الصفار. نبداو نخلطو. هنا ديري لي صفار واحد، ديرو زوج صفار بيض في هاد الكمية. Bien sûr toujours حتى يدخل الصفار الاول نزيدو الصفار الثاني. Voilà الصفار الثاني، ونخليه يتخلط مليح. هنا عندنا ملعقة كبيرة تاع الكاكاو، باش ما يطيرش علينا. وعندنا une pincée de levure، ما نديرش بزاف هكذا قريصه قريصه باش la pâte ما تنفخش، ما تنفخليش بزاف. OK voilà نخلط باش ما نسحقش. هنا نبدا نطم بالفارينه، نطم العجينة تاعي بالفارينه. شنو لا قبل حاجة نسيتها باش هذه ال crémage تاعنا لازم يكون vraiment un crémage كيش يقولوا crémeux، هاد Lisse يعني Lisse bien lisse. باش يولي plus lisse نزيدو زوج ملاعق كبار تاع الزيت. Très bien. نسيت هذاك الزيت نسيتو، عطيني هذيك. ولا pâte تخرج شغل brillante؟ Non. Brillante ما نسحقش la brillance، هنا تخرج لي croustillante. D'accord. La pâte. C'est-à-dire كما يقولوا المزيج بين الزبدة والزيت يعطينا le croustillant هذاك. Voilà كي تشوفي كيفاش هايك vraiment هاي تبرق. Voilà هنا نبدا ندير في la farine. حتى طمنا تولي la pâte un peu molle، ما تجيش dure. ما تجيش، ما تلصقش في اليدين. Non. بسم الله، نقص باش ما يطيرش علينا لا. فرينه، فرينه والكاكاو، voilà، très يعني سهله. سهله. ما فيها والو. واللي ما عندوش ال pétrin يقدر يستعمل يده، وشنو يتبع يعني الخطوات اللي درناها. يعني الزبدة يضربها مع السكر، يدير بيدو برك ولا ب un fouet. Oui. ومن بعد كيزيد البيض حبه بحبه والزيت، و à la fin la farine، bien sûr ما ينساوش الكاكاو. و la levure chimique قلتي لنا une pincée. une pincée. قريصه يعني. هنا نسحقوا برك la farce، on va faire un caramel. اه d'accord. يعني انا نحب نخدم un caramel spécial كيما نقول لهم، يجي يقعد لنا طري، en même temps يعطي un très bon goût بال chocolat. donc نعطي لهم برك المقادير، جيبي لي برك une poêle. اه voilà، مقلة نديرها فوق النار parce que ال caramel قبل، très bien، ال caramel toujours المقله نخلوها تسخن très bien، بعد نبدا نرمي السكر. اه، باش تمتم يذوب. Voilà. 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 هادو تاع la farce. دوك نفهمهم، دوك نستنى دقيقة برك، ما تغرقيش parce que on sait jamais نكون شدها بيدي باش نشوف. وسبحان الله، يعني اليد هي اللي تعرف la consistance. Toujours نحب نخدم بيدي la pâte باش نعرف exactement ولا مازال، وانا نحب نخليها طرية اللي يكون عندكم الوقت. واش نديرها في film alimentaire، نغلق، je l'aplatis un petit، نحبطها هكذا بيدي، نديرها في le film ونحطها في فريجيدير. Très bien. تشد روحها الزبده، ومن بعد تجيني facilement pour يعني باش pour foncer les moules تاعي، parce que راح نديرهم في les barquettes. Les barquettes c'est plus facile، و les barquettes يعني تقدري ديري مدورين واش. هادو c'est des barquettes. Barquettes. ولا حبينا نديرها des tartelettes. واللي ما عندوش يقول. يدير الشكل اللي يحبوا. L'essentiel انا اليوم راح ندير لهم les barquettes ومن بعد هما فليكات، هما فليكات. Voilà، تكون شوفي طريه. Très bien. En même temps ما تلصقش في اليد، شوفي كي طرية بصح ما تلصقش في اليد. ايه، c'est-à-dire molle non collante. Voilà. طرية بصح ما تلصقش. Non، très bien، voilà. Très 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 bien، voilà. هاي la pâte تاعنا. قلتي لي اللي عنده الوقت يخليها تريح. تريح، y a pas mieux، ريح في الفريجيدير. تخليها واحد نص ساعة ولا ربع ساعه، l'essentiel باش الزبدة تعاود تشد روحها، تجينا plus facile، d'accord؟ D'accord، خلاص، c'est هذه ما تسحقيش. خلاص، خليها، on sait jamais نسحق pour، non ماشي باش نحل. آه نعم. باش je fonce les moules تاعي. اه d'accord. هنا نبدا هذا هو اللي ندير الكراميل تاعي، يعني باش نعطيكم طريقه، دوكا نعطيكم المقادير بصح انا نديرها عيني هي ميزاني، mais نتوما نعطيكم المقادير juste. Pour 150 grammes de sucre ندير زوج ملاعق كبار، vraiment كبار، تاع حليب محلى. مركز. مركز بصح مكرمل كيما نقولوا، caramélisé. Caramélisé. Voilà، وعندنا une grande cuillère تاع كيش يقولوا لها، chocolat. Pâte à tartiner. Pâte à tartiner. كما يقولوا لها شوكولاتة للطلي. الشوكولا للطلي، voilà. يعني احنا نهضروها difficilement. لا. صح، انا نتعلموا. تعلمنا بالبزاف حوايج، بزاف تعلمناهم، parce que y a des termes culinaires qu'on peut pas traduire en arabe. Oui. Voilà. Mais احنا يعني نحاولوا نقولوا للناس. Bien sûr، باش نبسطوا لهم، باش يفهمونا كامل، بينا نلحقوا ال message كيما نقولوا. بالدارجة تاع الدار. ديروا à peu près واحد 150 تاع السهالي هنا الكراميل ما بين انا je fonce. Bien sûr. D'accord. OK. برك نكملوا لهم مقادير تاع. D'accord. OK. قلت لي. قلنا هنا 150 à peu près تاع السكر، عندنا زوج ملاعق كبار تاع حليب المركز. المكرمل، ولا تقدروا ديروا برك حليب مركز. مركز. برك الحليب مركز نطيبوا مع الكراميل هذا، ما نطيبوش، d'accord؟ وعندنا ملعقة كبيرة تاع شوكولاتة للطلاء. آه. وعندنا une deux cuillères à soupe تاع مارغارين ولا زبده. وما نساوش une pincée de sel باش تجينا هذاك كي شغل le beurre salé، فهمتي؟ Caramel au beurre salé، d'accord؟ باش يجينا شغل فيه هذيك الملوحيه. يعطيك un très bon goût. وعندنا المكسرات، مكسرات شوف كل واحد ومقدره، تحبوا ديروا الكاوكاو، تحبوا ديروا غير اللوز، تحبوا ديروا اللي عنده البندق، mais y a pas mieux. parce que الشوكولا تمشي بزاف مع البندق. انا اليوم جبت لكم لوز بقشورو محمص très bien ومرحي مع البندق. يعني ماشي مرحي بزاف، concassé concassé. وهذا رقائق اللوز للتزيين برك ديري لي هذا. voilà voilà. وعندنا شوكولا كيف كيف للتزيين. نسبقوا، هذا هو المهم، l'essentiel نوري لهم كيفاش يديروا هذا الكراميل اللي تولي لهم هكذا. شوفي هذا الكراميل طيبته باش يولي هكذا un vrai caramel au chocolat. au chocolat. d'accord. ونعرفوا باللي الدراري وين راهو الشوكولا يتبعوه. اكي عسي لي برك، انا ندير les barquettes تاعي. d'accord d'accord. d'accord، ناخذ la barquette، انا نحب نخدم directement في la barquette هكذا. ما ديري لها لا فرينه لا والو. rien. très bien. كي تكون la pâte فيها الزبدة ما تسحقيش ديري تغريسي les moules تاعكم. ما نخافوش. c'est pas la peine. بهذه الطريقة quelques barquettes انا نوري لهم، façon انا عندي الواجد. bien sûr. يعني باش نكونوا نربحوا الوقت. نربحوا الوقت. بهذه الطريقة foncez très bien les moules تاعكم. des fois انا je les fonce هكذا ونخليهم في الثلاجة. كيما انا ندير باش تجمد. تجمد و même تحبطلكش في la pâte. voilà في ال four. نجيب برك موس. ايه انا نشوفوا بلي شوفي يعني très bien. très bien راهي ولات marron. وانا بالكراميل شحال مرة ننصحهم ما لازمش كاع يمسوها. سو بالمغرفه. بالمغرفه. يعني هادو les astuces تاع الكوزينة. Oui. كاين الناس اللي ما تعرفش. لا لا، كاين اللي يمسوها ما على بالهمش، على كي يمسوها تولي لهم تتحجر. تحجر ايه. وكي يتحجر الكراميل يجيك صعيب باش يعاود يذوب، يقعد toujours هذوك الحجرات. هنا دوك نعاود دوك نولي لك هنا. راني هنا ولي لي. خلي حتى يذوب vraiment السكر complètement. راني سنا في هاد شوية يعني ما حبتش تذوب. Ça sent très bien، على بالك تريح هايلة، صدقوني الكراميل راهي دايرة حاله في الاستوديو. ça sent bon يعني، ويعني وحاجه شوفي يعني بسيطة ما كاش. ما فيهاش بزاف les تقدري ديريها ب les cacahuètes يجوا très bien. وشنو حمصوهم vraiment bien، لازم يكونوا bien محمصين، ماشي برك شوية يجوا خضوره، يجوا صامتين. ou bien كاين une autre astuce لل caramel، les cacahuètes، كي تكون هكذا كراميل نرميه يتحمص لي في الكراميل، يعطي un très bon goût انا. c'est bon زولا. هيا très bien، هاني كملت انا كاع، ندير غير ثلاثة هيدا باش نوريهم. خلاص. انا عطيتيني مهمة اني كملتها لك على ما يرى. يعطيك الصحة. يسلمك. هذه هي. جوزي برك منا. voilà جوز لك منا. oui. عسي الكراميل. وعطيني مغرفه تاع الحطب. d'accord هاكي. هنا نرمي الكراميل تاعي، الحليب المحلى. voilà المركز المحلى. voilà مكرمل. toujours hors feu. d'accord hors feu باش ما يطيرش علينا. ايه. d'accord. d'accord très bien. ايه le mélange تاع الكراميل مع هذاك الحليب المركز بزاف. تزيدي لي زوج ملاعق كبار تاع الزبدة. deux bonnes cuillères. deux bonnes cuillères، ومن بعد ديري لي هذيك ندخلها ومن بعد نشوف. d'accord. voilà toujours تحركوا très bien. هنا نعاود نردها شوية باش تذوب لي très bien le beurre، وندخلوا le beurre مع الكراميل. ما تزيديش الزبدة c'est bon. سنشوف قبل حتى تدخل لي. حتى تذوب. صافي انتي تعرفي. bien sûr donc à force ديري الحاجة على بالك تولي كيما يقول لك عينك هي ميزان. bien sûr. par contre la pâtisserie تحب بزاف الميزان. يعني c'est pas vraiment une science exacte mais quand même لازم لها الميزان. انا نقول لهم في la pâtisserie c'est une science exacte، كي تغلطي في الميزان يروح لك. la pâtisserie ماشي هذه، ماشي في هذه. ça dire pâtisserie. oui هادو على les ingrédients تاع la pâtisserie. voilà هنا voilà دخلت لي الزبدة très bien. هنا نطفي النار ونزيد هذيك الشوكولا، ما نزيدش زبدة. voilà هاكي هذه. oui عطيني. نزيد هذيك الشوكولا à tartiner. قولوا لها شوكولاتة للطلاء. Voilà. Ça sent bon. Très bien. تريح ريحه. هنا نخلوها تبرد، وكي تبرد تولي لكم هكذاك. تولي هكذا. Bien sûr. هنا il faut piquer، تخلوها تبرد، il faut piquer les fonds de tarte تاعنا، نثقبوهم. Voilà. نثقبوهم لك. ندخلوهم في ال four على درجه حرارة 180، نخلوهم 12 حتى 15 دقيقة. Voilà هاي الكراميل تاعنا. Très bien. ديريهم في السنيوه وديريهم لي في le four. هاي السنيوه. Voilà le four تاعنا راهو سخون 180. نجي واحدة اخرى ندير un bain-marie pour la décoration باش نربحوا الوقت. Bien sûr. شحال يطيبوا زولا؟ De 12 à 15 minutes. 12 حتى 15 دقيقة. على 180 درجة. على 180 درجة. C'est bon. ندير هادو خلاص ما تحقيهمش. نديرو un bain-marie. نخليوه نوجدوه. نديرو la farce تاعنا. نحكم قبل الكراميل. شوفي الكراميل هنا هيك شوية هيك شايده، بصح normalement تقعد هكذايا parce que كي تاكليها هكذايا تجيك يعني un très bon goût. برك انا راح نخلطها شوية باش تخلط لي، نخلطها شوية سخونة d'accord باش تجرى لي شوية، نقدر نعمرها ومن بعد تيبس على روحها. D'accord. هي ما تيبسش، هذه هي la consistance تاعها تاع ال caramel. D'accord هكذا نقدروا ناكلوها facilement. D'accord. OK هنا نزيد برك كمية. شوفي هايلة. دوك هذه تولي كيما هذيك normal. سجل تجمد. تجمد. Voilà. Voilà. تخلطي لها المكسرات. المكسرات عندنا les noisettes ديرهم معليش، وعندنا اللوز. زيدي بنا. لا ولا خصني نزيد. زيدوا لها هذيك، زيدي الكراميل اللي راهم. عندنا les fonds de tarte هم طايبين bien sûr، جبديهم لي فايزه تجيك من تحت. Voilà. فيها الحطب خير. Y a pas mieux. تخدمي à l'aise. OK صح. زيد شوية كراميل. والشوكولا اللي دوك نديرها au bain-marie ندوبها تتسخن. شحال شوكولا؟ ما 100 غرام يكفيك لهاد يعني الكمية اللي درتها. وشحال ديري لها زيت؟ ديرها زوج مغارف حتى ماشي دوك non non حتى تذوب. حتى تذوب الشوكولا. حتى تذوب complètement. Très bien. شوفي كي تجيك شغل nougat كيما نقولوا. اي nougat راهي. Voilà هاي شوفي une petite cuillère برك. ندير الشوكولا تاعي تذوب. ما كاش une petite معليش. تحكمي une quantité. انا نخدم بيدي d'accord باش نقدر ت maîtriser. Je maîtrise. شوفي شوفي خاطر شوية واعرة. لا لازم تستعملي يدك تلصق هكذا. شوفي bien bombé بهذه الطريقة. D'accord impeccable. شوفوا شحال شابين هكذا تقدري تاكليهم بلا شوكولا بلا والله. شوفي بهذه الطريقة. Moi je préfère ناكلهم هكذا. لا لا même بالشوكولا يجوا بنان. لا لا نحب هكذا هاد le goût تاع pour l'apprécier. ولا يحب الشوكولا Bien sûr. راس. Je pense ما كاش ما يحبش الشوكولا. كاين mais moi j'aime bien comme ça. نحبش بزاف parce que كاين اللي انا وحده ما نحبش بزاف الحلو. Voilà هذا déjà راهو حلو. C'est pour ça نخيرت toujours chocolat noir ما تكونش trop sucrée. Parce que فيها pourcentage de cacao طالع. يعني ينقص الحلاوة. ومن بعد غير تذوب الشوكولا تاعنا نزيدو لها زوج ملاعق كبار تاع زيت، نخلطوها مليح باش كانا تقعد brillante، en même temps باش ما تيبسلناش بزاف، يعني كي تاكليها تجيك طريه. طريه. C'est bon، نطفو كي يسخن تكون la vapeur، c'est avec la vapeur اللي ندوبو الشوكولا. جاتك سخونة واقع؟ شويه، بصح راني نقدر ومن بعد ساهل، هاي تذوب بعقلها. شدي هاك ولا تقدري تشدي بها خير. Voilà، نزيدو لها زوج ملاعق كبار، من بعد on va glacer هاد directement les glacer. تغطسيهم؟ Juste من الفوق نغطس، ومن بعد نديكوريهم بالنص تاع les amandes effilées، يعني au choix. اللي même دوك même les cacahuètes كاين effilées، اللي يحب يدير les cacahuètes لداخل، الكاوكاو يديروه لداخل، تقدر يديروا les cacahuètes، يعني الكاوكاو effilé، تحمصوه bien sûr وديروه décoration. وكم تقدروا ديروا غير شوكولا من الفوق، يعني تقعد هكذاك غير شوكولا من الفوق. C'est bon، دابت très bien. جيبيها لي لهنا سجك. اعطيني papier. ستار. Voilà. Très bien، نزيدو نديرو لها زوج ملاعق كبار تاع زيت، 100 غرام. شحال الزيت؟ زوج كبار، زوج مغارف، ونخلطو. يعني حاجة سهله. سهله، malgré فيها les étapes، mais je pense كي تشوفي برك les ingrédients شوية يخلعوا. هي l'essentiel la pâte تاعك طيب. طيب. ومن بعد حاجة واحدة اخرى سهله. تقدري ديريهم وتخبيهم في ال congélateur. Bien sûr. C'est mieux، واللي هكذا اللي يكون في رمضان ولا يكون الواحد طيبي les fonds de tarte. اي les fonds. اي bien sûr. Les fonds de tarte يكون مزروب ولا bien sûr. يحب يدير حويجه للسهره، يعني c'est facile. شوفي بهذه الطريقه. Très bien. Voilà، ما تعطيني papier؟ صح. هكذا بهذه الطريقة ديروا une la moitié plutôt. Voilà، هنايا حنا واش نقولوا للسادة المشاهدين؟ حنا راح نكملوا هاد les barquettes تاعنا، نكلاسيوهم ونديكوريوهم، نروحوا فاصل قصير ونشوفوا الاطباق تاعنا جاهزه. على سلامتكم مرة ثانيه. راكم تشوفوا يعني طابلتنا راهي شابه متحوفه. هاي هاي تشهي، يعني هذه طابله تاع رمضان. انا وزولا، يعني انا بديت درت طاجين الشهده اللي هو اللحم الحلو في ال four. ان شاء الله تكونوا تبعتوني يعني par étapes كلش. رانا درناه في ال four، عاود مرقته يعني وهو سخون وشبحناه. وزولا Voilà، انا درت les barquettes au chocolat كيما كنتو تشوفوا هنايا، درنا لهم une farce يعني باللوز والبندق avec un caramel que j'ai préparé، caramel بال chocolat. ان شاء الله يكونوا خداو الوصفة وتبعوني les étapes، parce que يعني سهله، يعني ما فيهاش حاجة واعره. وان شاء الله يكونوا هاد الاطباق اللي قدمنا لهم انا وفايزه يكونوا نالوا اعجابكم. ان شاء الله. ما بقى لنا غير نقولوا لهم بقاو على خير والى الملتقى ان شاء الله. مع السلامه. قدم لكم هذا البرنامج برعاية إكسترا بالحمادي.